السلام عليكم البنات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم البنات، اليوم غادي نبدا معكم la vidéo ان شاء الله من لهنايا. اليوم راه زعما عندنا العشية هادي، وعرفتي فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو عند عويستي، راه جات من تركيا اليوم، راه جات من بلادها. هي déjà راه جات عندي في الصباح ودات ايليز، دات بنتي الصغيرة، حيت انا كان عندي واحد ال rendez-vous، ولكن الشيخ وداكشي باقي ما شفتوش، ووليداتي تا هما باقي ما شافوش جداتهم. وانا صايبت لها واحد الكيكه صراحة واعره. ها داك الكيكه، مالك كيكه؟ انا ورينا مارا باش ما تبقاوش ما كنتهلاش. نجبدو. T'as fait que ça؟ Comment j'ai fait que ça؟ علاش؟ ما درتيش ماكله والو. ولا شوف البنات، شوف شوف شوف. علاش هادي ما زوين؟ ما عجباتكش هادي؟ زوينه، mais ولكن هو جاي ديال فتريك، دير الماكله، صيفط الماكله. وباش عرفتيني ما شفتش الماكلة وما درتش الماكله؟ ما نعرفش انا. حصل حصل. En plus j'ai allumé la cam، tu l'as pas vu؟ يلو. يلو، كيقول هادشي نيشان. سمعتو سمعتو، قالك واش ما درت الماكله. والله البنات الا راه وجدت لهم الماكله، وحق الله درت لهم. منين جات في الصباح داتها مع ديك 12، انا راه فقت بكري ودرت لهم واحد الكوكوت فيها الحيمه وبالخضره وداك الشيء، ودرت لهم الروز وواحد الطويصه درت فيهم شلاضه وداك الشيء، حيت كيجيو من راك تعرفوا كيجيو من الصفر، حيت يلا وصلوا جات دات ايليز، جات دات البنت، حيت كان عندي rendez-vous، راجلي كان خدام بعيد وداك الشيء. ولكن والله العلي العظيم قسما بالله الا راه صيفط لها. الله يعطيك الصحه. الله يعطيك الصحه. واش تي عندك طيح الكاميرا نتايا؟ يا اختي يا اختي على ولد امو، هذا هو ولد امو. يعطيك الصحه. ايوا دير لنا السلوفان، يلا نمشيو. المهم البنات، دابا لقيتينا غادي نمشيو عندها، حيت باش نرجعوا ان شاء الله الوليدات غدا عندهم المدرسه. المدرسه. ايوا ها الراجل جبد له الودنين. جبدو. جبد. الحق ديالك. الحق ديالي، حيت عارف شنو دار. والله يا اختي عندك طيح. C'était tout de mon mieux. Papa, درت لها هذا، بغيت ندير لها السلوفان في الاخر غادي تضيع. ça sent du cupcake. Il m'a mis les jouets. فين خليتي الطوموبيل هي؟ Il m'a dit c'est qui؟ Lui, j'ai dit c'est هزاها هكا في الزنقة وغادا. Après, Pas là. il a dit c'est qui؟ لا n'est pas là. Il m'a ها انتم ما تقولوش ما كنتهلاش في حماتي. هذا نهار الثاني البنات، كيف ما كتشوفوا هنا، شهدوا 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 باش مرة اخرى يقول لكم راه ما كتهلاليش في والديا. هذا نهار الثاني. شوفوا دابا غندير لها السلوفون وغادي نديها ناكلوها سخونه، صوبتها عندي وغادي نديوها ان شاء الله نتغداو بها كيف ما كتشوفوا. المهم البنات، هنايا من بعد ما تغدينا وداك الشيء قلنا غادي نخرجوا شوية نضربوا شي دوره. قلت الراجل والو، كيف ما كتعرفوا الاتراك حيت كيتغداو داك الشيء خصهم ضروري ديك القهوة ديالهم. ما كنظن انا كاع الناس فرنسا كيشربوا قهوة مور الغدا، الا حنا في المغرب اتاي، حيت كناكلو كنقولوا عمرونا شي براد اتاي. هنايا لا، انا كنظن ما نعرف. وحتى في اسبانيا العائلات اللي كيكونوا تما، اللي كيعيشوا تما كيديروا اتاي، ولكن هنا في فرنسا حتى العائلات المغربية وداك الشيء كيبغيو قهوه. سبحان الله، قال لك من عشر قوما 40 يوما فاصبح منه. قلت الراجل والو، والله ما تديني نشرب قهوة في الزنقة ونحيد le stress ديال داك الكسكسو. المهم راكم عارفين الكسكسو شوية واخا هكاك دغيا دغيا، ولكن كيشد شوية الوقت، كي خصك تحضيه، خصك تفتليه باش ما يلصقش، خصك بزاف د الحاجة باش ما يتعجنش عفوا. المهم البنات، هنايا غادي نمشيو، مشينا كنقلبوا على ال parking ما لقيناش. وقلت الراجل يلاه واحد ال parking كديروا في السطح كيبان لك كاع بوردو من الفوق، كاع مدينة بوردو كتبان لك صراحة واحد المنظر هائل، عرفتي؟ الدنيا عامرة تبارك الله والصلاة على النبي. شوف واخا انا سكسو راه ما كنديروش بالجمعه، كنديرو نهار اللي ما كيكونش راجلي خدام باش كنجمعوا عليه. راه ما يمكنش انا نديرو نهار الجمعة وناكلو غير بوحديتي ولا شي حاجة بحال هكا، كتكون العائلة مجموعة ولا عاد كنديرو. المهم غادي نديكم واحد البلاصة تبارك الله والصلاة على النبي، المدينة عامرة عامرة. عيا راجلي ما يدور على ال parc، ما لقيناش ال parc باش هادشي غير باش نشربوا قهوه. قال لي عذبتيني هادشي كامل باش نشربوا قهوه. قلت له هادشي كامل باش نشربوا قهوه. المهم البنات، هنايا هاد البلاصة هادي مشينا كنقلبوا في الاخر، وفي الاخر قلت له حسن لقيناش كاع هنايا، غادي نمشيو جهة ديال lac، فهمتوا؟ كاين داك الواد كبير. ايوا صافي البنات، هنايا حنا لقينا ال parking ماشي في وسط بوردو، زعما في centre ville. هنايا كنطلعوا غادي نباركيو في السطح، كاينه البلاصة لتحت وداكشي، وكنقول لراجلي يلاه نطلعوا نشوفوا داك المنظر الهائل. تما كاين ال parc كيف ما كتشوفوا البنات، هنايا كاين ال parc، باركينا الطوموبيل، وشوفوا تبارك الله كيبان واحد المنظر هائل هنايا. قلت له حتى نصور نشاركو مع المتتبعات ديالي. الصراحة منظر زوين بزاف بزاف بزاف، ومع الغروب يا الله. وصافي الزين، هادشي اللي كاين. وهنايا حيت دخلنا للدار وداكشي غنشارك معاكم. صراحة كاع ما منين جبت الكوكوت ديالي وهي تما كاين يومين. المهم تما داك ال sac فيه غير الكوكوت لما عند نهار اللي صيفط لها، نهار اللي جاو صيفط لها كيف قلت لكم في الاخر، صيفط لها الكوكوت في الحيمة وداك سميتو. هنا البنات عكوزتي جابت هاد الكسيوه هادي لبنتي غير ديال عيد الميلاد. صراحة انا قلت لها ما تجيب لهم حتى حاجه، حيت اصلا حنا غادي نسافروا، ما كاينش علاش حتى نمشيو تما ونشري لهم الحوايج. وهنا جابت هاد الكسيوه هادي لبنتي الايليز، ولكن مع الاسف صغيره، جابتها من H&M ديال تما عندهم. بالمناسبة عندهم غالية H&M ديال تما، مضوبله على هنايا، ولكن qualité ديال تما احسن ديال هنايا على ما اظن. و H&M ديال تركيا فيها بزاف ديال الحاجات اللي ما تلقاهمش هنايا، اللي ما تلقاهمش في H&M ديال هنايا، ديال فرنسا ولا ديال اسبانيا ولا، فهمتي؟ تما فيهم بزاف د الحاجات. صراحة عندهم داكشي هائل وعندهم qualité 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 واعر، فهمتوني؟ حيت انا هاد المرة العام اللي فات استقديت لولادي من تما كاين، واخا صراحة غاليين، واخا صراحة عندهم الحوايج غاليين في H&M ديال تركيا، مدوبل على هنايا، ولا كاع نقدروا نقولوا مدوبلين ونص، ما غاديش نقولوا triple ولكن مدوبلين، ولكن qualité عندهم شي حاجة واعرة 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 صراحه. الله انا جربتها زعما H&M ديال تما مع ديال هنايا. وصافي الزين، حتى لهنا الزيونات ديالي كيسالي الفيديو ديالي. قلت الله بعدا نشارك معكم هادشي ولا والو. صراحة غبرت غبرت، والله الا غبرت، راكم عارفين بعض المرات كيجينا شوية ديال الملل وداك الشيء، ولكن ان شاء الله صافي غادي نبقى نحط معكم les vidéos. قبلوا على هذا الفيديو هذا وصافي. المهم غير بغيت باش نطلع عليكم ولو غير بشي حاجة بعدا باش ما هادشي اللي كاين البنات. حتى لهنايا ان شاء الله غيسالي الفيديو ديالي، وما تنساوش الاشتراك وال j'aime القناه، وقولوا لراجلي attention قريت كيس عليا، ما تنساوش. وصافي هادشي اللي كاين البنات، ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وهذا الفيديو هذا يلقاكم بالصحة والسلامة وراحة البال. هادشي اللي غادي يتمنى اي واحد البنات، اللي عندنا الصحيحة ديالنا كلشي عندنا. يلا مع.